Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من الأنف أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على سنة، بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها أنتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظفنا الإزاز قد ما يكون كتير كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34، وال double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $25 بس، وصل لعندكن من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكن بلا أي كلفة إضافية. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. حارق الدهون AB Command هو muscular electric stimulation، 15 دقيقة من AB Command كل يوم وفينا نحصل على النتيجة اللي بدنا اياها. AB Command بتشتغل على عدة ميلات، من ورا، من قدام، و oblique كمان، لنتأكد انه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كمان مزودة ب 8 programs هالمكنة يلي بتشتغل على البطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا، حتى بيجي معها هيدي الشنطة تنضبها فيها. AB Command تحصلوا عليها ب $39 بس ومكفولة لمدة سنة. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. Trusty Cane هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح قلكن كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، وبيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوين، ضو لنشوف قدامنا وضو لنشوف الأرض. وثالثا واخيرا بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها اسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الايد، خاصة الاشخاص الكبار بالعمر لان على الاكيد رح يكون عندهم صعوبة انه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Trusty Cane ب $39 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.